Salut chers élèves et merci de me rejoindre dans cette nouvelle vidéo dans laquelle on va essayer d'expliquer un nouveau cours qui est la loi d'Ohm. Donc soyez attentifs au cours de cette vidéo et c'est parti. Donc au début on va commencer par un petit rappel. Vous faites le petit rappel غنشوفوا ou غنذكروا la résistance électrique ou bien c'est quoi un conducteur ohmique. Donc un circuit électrique contenant plusieurs conducteurs ohmiques. Donc في الغالب فاش كناخدو واحد لو سيركوي الكتريك ولا واحد البلاك الكترونيك بحال هادي كنلقاو فيها plusieurs conducteurs ohmiques. ديما كنلقاو هاد الموصلات الاوميه باللغه العربيه اللي هي هادي اللي كتبان لكم هنايا اللي لا فورم ديالها كيكون على شكل واحد السيلندر يعني اسطوانه وكتحتوي لنا على دي زانو كولوري يعني على حلقات ملونه. دونك هذا هو لو كونديكتور اوميك. دونك دابا غنحاولوا نعطيو une petite définition ديال le conducteur ohmique. Donc un conducteur ohmique est un dipôle électrique. Donc هو واحد لو ديبول. علاش؟ حيت فاش كنمشي لهنا لو كونديكتور اوميك كنلقى عنده دو بورن. فوالا لا بروميير بورن هو هذا وفوالا لا دوزيام بورن وهاد لي بورن سو سون ايدونتيك بحال. دونك علاش كيتسمى قلنا ديبول الكتريك كي يعني لو رول ديالو كي سوبوز او باساج دي كورون الكتريك. دونك هو الدور ديالو فاش كنركبو في ان سيركوي اون سيري كيقاوم لنا المرور ديال التيار الكهربائي. Donc s'oppose au passage du courant électrique. Ça veut dire qu'il diminue l'intensité du courant électrique. Donc إلا كان كيقاوم لنا المرور ديال التيار الكهربائي فسيؤدي حتما إلى تخفيض أو انخفاض الشدة ديال التيار الكهربائي المار في الدارة ديالنا. واضح؟ من تما غتجي لا غروندور فيزيك باش كيمتاز هاد لو كونديكتور اوميك. Donc le conducteur ohmique se caractérise par une résistance électrique. حيت كيقاوم والمقاومة باللغة الفرنسية هي لا résistance. قلنا هاد لو كونديكتور اوميك كيمتاز بهاد لا ريزيستانس الكتريك. دونك حنا من بعد عوض نبقاو نستعملو هاد لو تيرم ديال لو كونديكتور اوميك يمكننا نستعملو لو تيرم ديال لا ريزيستانس الكتريك بحال اما كنقولو الموصل الاومي اولا كنقولو المقاومة الكهربائية. Donc la résistance électrique commence par la lettre R pardon. Pour cela est notée par la lettre R majuscule. Et son unité internationale est l'ohm. الوحدة العالمية ديال la résistance électrique هي ohm. و son symbole est oméga. Donc هاد ohm هادي كنرمزو لها بلا lettre grecque oméga اللي كيتكتب لنا على هاد الشكل هذا. واضح؟ مزيان نكملو في لو رابيل ديالنا. دونك لو سامبول نورماليزي دي كونديكتور اوميك اي. دونك الرمز الاصطلاحي ديالو فاش كنبغيو نرسموه في واحد التبيانه كنرسموه على هذا الشكل هذا غير هاد. دونك هنا عندي واحد الريكتانجل واحد المستطيل وهاد ار ماشي بالضروره كتكتب لداخل ممكن نكتبها لداخل ممكن نكتبها على برا ما كاينش مشكل. Donc une petite remarque. Donc la résistance électrique se mesure par l'ohmmètre. Donc يمكن لي نقيس القيمة ديال la résistance électrique d'un conducteur ohmique par l'ohmmètre. وهذا اللي عندي هنا في الصورة هذا سي ان ملتيمتر. دونك جهاز متعدد القياسات يمكن لي نستعمله كأوممètre. Et on utilise aussi des multiples de l'ohm. Donc l'ohm قلنا هي l'unité internationale de la résistance électrique. Et parmi ces multiples on a le kilo-ohm, بحيث 1 kilo-ohm est égal 1000 ohms. Et on a aussi le méga-ohm, tel que 1 méga-ohm est égal 1 million ohms. واضح؟ كذلك يمكن لي نحدد la valeur d'une résistance électrique en utilisant les anneaux colorés اللي كيكونوا فيها. دونك هادشي راه ديجا شفتوه في البروميير اني كوليج. هذا فقط ان بتي رابيل. حالة ما إلا ما فهمتوش شي حاجة ممكن نشرحوها من بعد. Bien. Maintenant on passe à la loi d'Ohm.
وبالتالي في الاول غنعطيو واحد لوطوبيوغرافي ديال لو سافون جورج اوم اللي هاد لا لوا كيتسمى لنا على الاسم ديالو. دونك جورج اوم سي ان فيزيسيان allemand né en 1789 et mort en 1854. George Ohm a été le premier à trouver une relation mathématique qui relie la tension, l'intensité du courant et la résistance d'un conducteur. Donc هو اللي لقى لنا العلاقة اللي كتربط ما بين لا طونسيون التوتر et l'intensité du courant والشدة ديال التيار et la résistance d'un conducteur ohmique والمقاومة. هذا علاش هاد لا لوا تسمى لنا بالاسم ديالو، كيتسمى لنا لا لوا دوم. Cette relation a comme nom la loi d'Ohm. هذا علاش تسمى لنا قلت هاد القانون ب لا لوا دوم. وهاد لا لوا كان وضعوا لنا هو 1827 وضع لنا لا لوا دوم. دونك دابا غنتعرفوا على لا لوا دوم وغنبداو بواحد ليكسبيريونس. دونك اون رياليز لو سيركوي الكتريك سي كونتر. دونك كيف ما كتلاحظوا معايا هنا خدينا ان كونديكتور اوميك اللي هو هذا وركبناه مع واحد لو جينيراتور. هذا سي ان جينيراتور ريغلابل، يعني يمكن لي نغير لا طونسيون الكتريك اونتر سي بورن، اونتر لي بورن ديالو. وباش نميزوري l'intensité des courants électriques qui passe par هاد لو كونديكتور اوميك استعملنا الاوممتر. والاوممتر سي ان اباراي qu'on utilise pour mesurer l'intensité des courants électriques وديما كنركبوها اون سيري. عقلوا على هادي. وهنا خدينا ان فولتمتر والفولتمتر سي ان اباراي qu'on utilise pour mesurer la tension électrique au bord ديال هاد لو كونديكتور اوميك. وديما لو فولتمتر كنركبوه اون باراليل او بيان اون ديريفاسيون. مزيانه التجربه واضحه. بيان دابا شنو غنديرو؟ اون في فاريي لا طونسيون دي جينيراتور ريغلابل. غنبقاو نغيرو هنا في لا طونسيون. دونك مثلا في الاول ناخد 2 فولت، من بعد ناخد 4 فولت، من بعد ناخد 6 فولت ايتترا. اي اون ميزور يعني في نفس الوقت اشاك فوا لا طونسيون U au borne d'un conducteur ohmique. في نفس الوقت غنعبر لا طونسيون ما بين لي بورن ديال هاد لو كونديكتور اوميك. وهاد لو كونديكتور اوميك على فكره لا ريزيستانس ديالو اللي خدينا حنايا كتساوي لنا دي اوم، كتساوي لنا 10 اوم. دونك عقلوا لي على هاد لا فالور حيت غنحتاجوها من بعد. وفي نفس الوقت غنقيسو لانتونسيتي اي دي كورون كي لو ترافيرس، وغنقيسو الشده ديال التيار كي ترافيرس هاد لو كونديكتور اوميك. كنظن التجربه واضحه. مزيان نمشيو لي ريزلتا. دونك طابلو دو ميزور فاش خدينا لا طونسيون كيساوي لنا 3 فولت لقينا لانتونسيتي ايتيغال 0.3 امبير. فاش خدينا لا طونسيون ايتيغال 6 فولت لقينا لانتونسيتي دي كورون 0.6 امبير ايتترا. دونك هادو هما لي فالور اللي حصلنا عليهم فاش درنا هاد التجربه هادي. دابا شنو غنديرو؟ غنريبريزونطيو لا كورب اللي كيمثل لي لا فارياسيون دو لا طونسيون U اون فونكسيون دي كورون I. واضح؟ يعني غنرسم المنحنى اللي كيمثل تغيرات التوتر U بدلالة الشدة ديال التيار. في الحقيقة هنا اون فونكسيون دو ou bien de l'intensité du courant ماشي دي كورون، de l'intensité du courant باردون صحوها. دونك فاش غنريبريزونطيوها غنلقاوها على هذا الشكل هذا. دونك هنا فلاكس دي زابسيس وضعنا لانتونسيتي دي كورون اون امبير. دونك هنا درجنا ان كل تدريجه ب 0.1. وهنا فلاكس دي كوردوني وضعنا لا طونسيون U اون فولت. وغنمثل هاد لي بوين هادو. دونك فاش غتكون عندي 3 فولت في لا طونسيون غتقابلها 0.3 امبير في لانتونسيتي دي كورون. باش غتكون عندي 0.6 غتقابلها 6 ايتترا. ومن بعد غنجمع ما بين هاد لي بوين. دونك علاش حصلت على واحد لا دغوات كي باس باغ لوريجين ديال هاد لو روبير هذا. واضح؟ حصلت على مستقيم كيمر من الاصل ديال المعلم، وبالتالي هاد المستقيم اللي كيمر من الاصل ديال المعلم هو عباره عن داله خطيه. دونك سي اون فونكسيون افين. نتمنى لحد الان يكون هاد الشيء واضح. نمشيو لانتربريتاسيون. Donc on observe que la courbe est une droite
qui passe par l'origine. Donc la fonction qui représente la variation de U, la tension U, en fonction de l'intensité du courant U, est une fonction linéaire دالة خطية qui s'écrit. Donc الدالة الخطية في الرياضيات كتكتب لنا U en fonction ديال هاد I وكنضربوها في واحد لا كونستانت. دونك هاد A سي لو كويفيسيون ديال البروبورسيوناليتي او معامل التناسب. واضح؟ دونك هذه هي العلاقه اللي لقيناها كتربط لنا ما بين لا طونسيون اي لانتونسيتي دي كورون، ما بين يعني في لو كونديكتور اوميك ديالنا و بيان لا ريزيستانس الكتريك ديالنا. دابا شنو غنديرو؟ غنحاولوا نحسبوا هاد ا، هاد لو كويفيسيون ا كوا ايت ايغال. دونك افيك ا اي لو كويفيسيون ديريكتور دو لا كورب. دونك هو المعامل الموجه ديال هذا المنحنى هذا. دونك باش نحسبوا شنو غنديروا؟ غناخذوا واحد لو بوين من هاد لا كورب هذه وغنحدد لابسيس ديالها ولو كوردوني ديالها وغنديفيزي لو كوردوني على لابسيس. دونك اون كالكول ا اون برون لو بوين. دونك خدينا لو بوين اللي لو كوردوني ديالها هو 9 فولت و لابسيس هو 0.9 امبير. وباش نحسبوها قلنا غنديروا 9 فولت ديفيزي بار 0.9 امبير. Après le calcul, on trouve 10 volts par ampère. Donc لقينا شحال؟ 10. وإلا عقلتو لا ريزيستانس ديالنا باش درنا تجربة كانت لا فالور ديالها هي 10 اوم. دونك كنلاحظوا بأن هاد 10 هادي كتساوي لنا لا ريزيستانس إلكتريك. دونك on observe que A اللي هو لو كوفيسيون ديريكتور est égal à R كيساوي لنا لا ريزيستانس إلكتريك. دونك غنعوض هنا في هاد ليكواسيون غنعوض A R. Donc غنلقى U est égal à R fois I. وهاد لا غولاسيون هادي هي لا غولاسيون اللي ديمونطرا عليها جورج اوم واللي تسمات لنا على الاسم ديالو كتسمى لنا لا لوا دوم. دونك لا لوا دوم تو سامبلومون هو هاد لا غولاسيون هادي U est égal à R fois I. La tension électrique aux bornes d'un conducteur ohmique كيساوي لنا لو برودوي ديال لا ريزيستانس إلكتريك دي كوندكتور ohmique et l'intensité du courant qui le traverse. مزيان. دونك remarque دونك هنا لقينا هاد دي بالفولت على الامبير وقلنا لا ريزيستانس لونيتي انترناسيونال ديالها هي لوم. دونك يمكن نكتبوا بان لوم هي الفولت بار امبير. ولقينا كذلك بان لا طونسيون U هذه خصها تكون ماجيسكول est proportionnel à I. يعني كاين واحد التناسب اضطرادي ما بين لا طونسيون وما بين لانتونسيتي دي كورون حيت لقينا واحد الغولاسيون بيان اون فونكسيون لينيير. Bien. D'abord, la courbe qui représente la variation de U en fonction de I s'appelle la caractéristique des conducteurs ohmiques. هذا المنحنى هذا كيتسمى لنا مميزة الموصل الأومي. Donc كيتسمى لنا la caractéristique du conducteur ohmique. أي conducteur ohmique كتكون عنده une caractéristique اللي كتكون sous forme d'une droite qui passe par l'origine ou bien c'est une fonction linéaire. Bien. دابا غنمشيو للكونكليزيون. هاد لا كونكليزيون هي اهم ما كاين في الدرس. الا فهمتي معايا هاد لا كونكليزيون بالنسبه ليا راك فهمتي الدرس. دونك لينونسي دو لا لوا دوم هاد لا لوا خصو يكون محفوظ par cœur. Donc la tension U aux bornes d'un conducteur ohmique est égale au produit de sa résistance électrique R et de l'intensité I du courant qui le traverse. Et on écrit يمكن نكتبو بأن U est égal à R multiplié par I. C'est ça la loi d'Ohm. Tel que U c'est la tension aux bornes des conducteurs en volts, où le volt c'est l'unité internationale de la tension. R c'est la résistance des conducteurs en ohm. Et I c'est l'intensité du courant traversant le conducteur. En ampère bien sûr. Bien. Donc d'après cette relation, يمكن نخرجو d'autres relations. Donc فاش كتكون عندي une relation s'écrit sous cette forme là يمكن لي نستعمل بهذا لو تريونغل هذا. دونك كندير واحد لو تريونغل وكنقسمو هنايا وهنا. هاد لو تيرم اللي كيكون بوحدو هنايا وبيان هاد لا غروندور فيزيك اللي كيكون بوحدو هنا كنكتبوه هنايا والاخرين واحد كنكتبوه هنا وواحد كنكتبوه هنا. تيل كو هاد الخط هذا بالنسبه ليا سيتين ديفيزيون
وهذا c'est une multiplication. Donc هذا كيمثل لي القسمة وهذا كيمثل لي الجدال. دونك إلا بغيت U en fonction de R و I كنكتب U est égal. إلا زولت I من لو تريونغل شنو كيبقى لي؟ كيبقى لي R multiplié par I. هاني لقيت لا غولاسيون الأولى. بغيت R en fonction de I et I غنكتب R est égal وغنزول R من لو تريونغل. شنو بقى لنا؟ بقى لنا U sur I هي هادي. وإلا بغيت I en fonction de U et de R غنكتب I est égal وغنزول I pardon من لو تريونغل واللي بقى لي هو U sur R هي هادي. Donc j'espère chers élèves que l'explication de ce cours-là est claire. Et finalement, merci pour votre attention et à très bientôt, Inch'Allah. Merci.